شفتوا شلون نسيت اقول هلا عظامه بداية الفيديو، دخت بالاكل. يا بابا ابو طلال تطلبوني هلا عظامه اثنين، هلا عظامه هلا عظامه. حرام عليكم تقولوا لي ضعفي وهذا الاكل قدامي، شلون اضعف؟ حتى اذا اريد اسوي diet ما اقدر. تعال اشوفكم هذا شنو. هذا لحم راس مال عجل وياه هنا فراسن اللي هي كسور. انا طبعا ما راح اقدر اكل ويا الخبز لان مسويه diet. لا انه باكل لبن، انا هسه حنام بدون اللبن، شلون هاي؟ هذا لحم راس مال هوش، بس شوفوا شلون هيك ذايب. شوفوا اخذ من الخبز هذا هذا تشريب الاحمر يابا. شوف شوف هنا. سلم لي على الانوثة. هاي الاكلات اللي اكلتها كلها وجربتها عند باكة ابو طلال. ديسكو شبيك مو اصور، مو بس باكة، عندهم كل شيء. هاي الترتيبات كلها تلقوها بس عند باكة ابو طلال. انا حاليا بفرع الشيخ عمر، وعندهم فرع بالمنصور وبالسيديه.